انت دلوقتي عندك 40 سنة او 50 سنة وجاي العيادة عشان ندمان على قرارات ومش قادر تصدق ان انت اخدتها بس في سن العشرينات. في السن دوت انت مختلف تماما عن البني ادم اللي كان موجود في سن العشرين. انت حالة نفسية مختلفة، حالات جسدية مختلفة، وكذلك خبرات مختلفة. لما تيجي تندم على قرارات اخدتها في العشرين تكون بتندم عن حق، مش بتندم ان انت مجرد بقى عندك فكر اوسع وعندك خبرة اكتر، عندك حكمة اكبر. مثلا مثال الناس اللي بتتجوز في العشرينات بدري، يجوا بعد كده كملوا عادي بس يجوا في الاربعينات يقولك لا انا قراري ده كان غلط، بيبقى مثلا عايز ينط من المركب خلاص، هو عايز دلوقتي مثلا نوع من الانفصال. احنا في طوبيا مش هناخد لك القرار. طيب احنا ممكن نساعدك ازاي؟ تجيلنا في المأزق ده او في الافكار طبعا اللي بدأت تاخد حيز كبير جدا من حياتك وتبقى عايز تاخد قرار حالا. احنا بنعلمك ايه المنفعة وايه التكلفة من القرار دوت، وبنتناقش معاك في الدلائل، هل فعلا تفكيرك ده صح وهل فعلا قرارك ده صح ولا لا. مش دورنا ناخد القرار، بس دورنا نعلمك، نديلك الادوات اللي تقدر تاخد بيه القرار. مثلا مثال، انا جالي مثلا سيده عندها 46 سنه، عندها 3 اولاد، هي بدات خلاص تشوف ان الجوازه دي كانت غلط كلها على بعضها، انا خلاص مش قادره اكمل، والزوج ده كان فيه مشاكل وانا نفسي كان فيا مشاكل، المفروض ما كنتش ابدا الجوازه دي كلها. طيب احنا دلوقتي في سن خطر، الولاد نفسهم في سن خطر، نبتدي نتناقش معاها، هل فعلا احنا ينفع ننط من المركب؟ طب لو نطينا هل هناخد الناس دي معانا ولا هنسيبها؟ طب هل ده اصلا توقيت صح ان احنا خلاص ننهي العلاقه ديت؟ ده اللي احنا بنبتدي نتعلمه ونفكر فيه. مش مهم انك تاخد القرار، ما الانفصال سهل جدا، المهم تعرف تبعياته وتكون متحضر له وتكون مرتب خطه. ما مش معقوله تاني تفكير العشرين هتعمله هو يبقى انت كده بتكرر نفس الاسلوب. مش مساله ان انت كنت هنا في العشرين وهنا في الاربعين، دي طريقه تفكير وطريقه حياه وطريقه اسلوب وحكم على الامور كانت عايزه تتعدل. لو جت كذا سيده بنفس الظروف، شخصيات مختلفه، هل الحكم والنتيجه الاخيره هتبقى هي في العلاج؟ لا، في شخصيه هي لو اتطلقت او انفصلت عن زوجها هتبقى مرتاحه نفسيا جدا، فهتعرف تربي الاولاد، دي ممتاز جدا الانفصال في حالتها. في سيده تانية معاها الادوات اللي تقدر ان هي تصرف على نفسها ومع اولادها والدنيا. المهم ان الحاله النفسيه اللي هي النتيجه الاخيره بعد الموضوع ده الدنيا هتتحسن مش هتبوظ. في سيده تانية تقول لا انا الدنيا هتبوظ ولو ولادي بعدوا عني انا ما اقدرش اتحمل حاجه زي كده. يبقى دايما القرار ما نقدرش ان احنا نعممه، ده بيختلف من بني ادم لبني ادم. الحالات النفسيه زيها زي الحالات العضويه، مش كلهم بياخدوا نفس الدواء ولا نفس الجلسات حتى النفسيه. يبقى احنا كده ما ينفعش انا اوقف نفسي انا في الاربعين، اوقف نفسي في العشرين واقعد اجلدها انت عملتي كده ازاي وازاي قررتي كده. لا، انا بسامح نفسي على كل القرارات اللي انا اخدتها. لو في قرارات لسه مقصره لغايه دلوقتي، ده هنا بقى دور العلاج النفسي، انا عايز اخد القرارات بطريقه مختلفه عشان النتيجه تبقى مختلفه. او لو في قرارات انا اخدتها ليها تاثير عليا او على ناس تانية، برضو بناخد ازاي ان احنا نحلها. المهم ما تدخلش نفسك في دايره الندم، الدايره دي بتبقى دايره مفرغه ما بتوصلناش لاي نوع من النتائج وبس هتخليك تكره نفسك اكتر. فلا بقيت مرتاح في العشرينات ولا بقيت مرتاح في الاربعينات.